بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. أهلا وسهلا بالمتتبعات الحلوات. سندويش السعادة، تاكوس السعادة، سندويش البنة، سندويش الحرارة. بسم الله مع بعضنا. عندي صدر تاع الدجاج، عندنا هنا التوابل اللي حبيتو، عندي مغرفة زوج مغارف تاع crème fraîche، خلطهم كامل مع بعضهم ومعاهم الملح، يعني راس الحانوت، فلفل حار، فلفل احمر حار، فلفل كحل، التوابل اللي عندكم. donc ومع crème fraîche. هنا جبت زوج بطاطات قصيتهم كيما راكم تشوفوا، راح نقليهم. وهنا استخدمت هذا تاكو تاع 5 برك، مانيش حندير بزاف، حندير غير شوية برك. جبت البطاطا سيدتي المحترمة قليتها، وكي يعجبني داك صوت البطاطا كي تقلى، البنه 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 تتكلم. عندنا هنايا حطينا الصدر تاعنا هذيك بعد ما تبلت وقعدت ربع ساعة ولا حتى 10 دقائق، وحطيتها سيدتي تتقلى تتحمر برك، زعما تتحمر. هنايا كما راكم تشوفوا، واش نحكي لكم واحد الريحة يا اللي تقول ريحه العرس. هنايا اليوم سندويش حار من الاخر، فلفل حار يشوي معاه مغرفه تاع الثوم، وهنا مغرفه تاع الزبدة ذوبتها خفيف خفيف بو خفيف بو خفيف، اليوم يتحمروا شوية. جبت الطاكوسه تاعي حطيت فيها فرماج الامير، انا حطيتها موالفه ندير مايونيز، خلصت لي المايونيز بصح قلت ندير فرماج زعما حاجة صحية. donc حطيت، وهنا يبدا الفن سيدتي، الفن يبدا. عندنا شوية الدجاج سيدتي، نحطوا الدجاج اللي تحمر مليح وحكم روحو، ونزيدوا له شوية بطاطا محمرة، ولا عندكم تحبوا اللي حب يدير البصله يدير، المهم هذا ديروا فيه واش تحبوا، بصح انا بغيتو هاد المرة نديرو بالبطاطا والدجاج وفقط. عندنا طوماطيش، عندنا المهم اني عمرته بالحرارة وخلاص، هذه هي. ودرت له شوية هريسه، وشوفوا الفن، وحمرته على المقله ولا واش عندكم. وهذا هو الشكل تاعو. نسونيش ب like و share وشكرا.